الموضوع اللي هتكلم فيه النهارده ده كنت لسه بقول لحضرتك بيهم 98%. الشعب المصري كله بيشخر. ايوه، يعني ايه سبب الشخير ده يا دكتور؟ بصي يا مدام هلا، هو الشخير ده ليه اسباب كتيره جدا واخده بال حضرتك. قد يكون يعني من اول الانف لحد الحنجره، دي كلها ممكن تكون اسباب للشخير. الناس رابطه الشخير باللحميه، مش شرط يا جماعه ان الشخير يكون بسبب مشكله في الانف، ممكن يكون بسبب مشكله في الحلق، ممكن يكون بسبب ان الوزن زايد، ممكن يكون بسبب مشاكل في الهرمونز. فمش عايز الناس دايما تربط ان انا بشخر وانا نايم يبقى ده لو حاجه مرضيه يبقى في لحميه. وممكن يبقى شخير عارض بسبب ان واحد بذل مجهود كتير او كان يومه طويل وبذل فيه افورت كتير، فنتيجه كده ان هو نام بيشخر. دي حاجه مش مرضيه، احنا بنتكلم حاجه عرضيه كده بتحصل له لما يكون تعبان. لكن الحاجه المرضيه اي مشكله من الانف لحد الحنجره ممكن تعمل شخير. يعني انا ممكن يجيني عيان بيشخر، افحص الانف الاقيها ممتازه ما فيهاش اي مشكله. ممكن الاقي كل المشكله ان عنده مثلا اللوز متضخمه، عنده ترهلات في سقف الحلق، بساعتها بنضطر ان احنا نعمل له عمليه في الحلق اسمها UVBB، دي بتظبط له منطقه الحلق وبيتنفس طبيعي وما بيشخرش وهو نايم. يعني ما تبقاش اللحميه، وما بتبقاش اللحميه، مش عايزين نربط الشخير باللحميه زي ما اتفقنا. اي قفله من الانف لحد الحنجره تعمل شخير. طب مش لازم تكون القفله في الانف يعني. طب للي عندهم جيوب انفيه برضو ما هو ممكن تكون المشكله في الانف، ممكن تبقى لحميه، ممكن يبقى في اعوجاج في الحاجز الانفي، ممكن تبقى مشاكل في الجيوب الانفيه، ممكن تبقى تضخم في الغضاريف، ممكن تبقى حساسيه في الانف. هلم جار بقى، يعني عندي حاجات كتيره في الانف في الانف نفسها تعمل شخير. وما زلت اقول مش لازم يكون الشخير بسبب مشكله في الانف، لا، ممكن تبقى مشكله في الحلق، ممكن تبقى مشكله في الحنجره، ممكن ما يبقاش فيه مشكله خالص في الممر الهوائي، ده بسبب ان وزني كبير